انا حاب اوضح شغله يا جماعة، انا لما اصور سناب يعني يكون mood ي mood تصوير، لما تشوفني مسترسل قاعد اصور لا تدز message تكلمني، لا تسالني سؤال، لا تدق، احقرك ترد تدق شنك ياهل تدق كل شوي. خلاص انطر، اصبر اصبر، ان الله مع الصابرين. اصبر اخلص وعيوني اللي مركبة لك. يعني الحين انا ليش ما صورت؟ وينك ما دقيت؟ عناد الا اليوم، الا اليوم. شنو؟ تشوفني وتتذكر؟ خلاص ارد عليك وارد على هذا ولا يدق عليك واحد. خلود نعم، اقول له ايش قاعد تسوي؟ قاعد اصور سناب. يماطل يماطل. وينك في بشرق؟ لا والله صدق، ليش اكذب؟ ليش؟ جهنم انا قاعد شرق. وين يعني ليش؟ شلون حسيت ان انا قاعد اكذب؟ عادي بشرق، مكان عادي. okay، ايش عندك؟ ايش عندي؟ ايش عندي؟ بشتري برجه حمراء غيره. شنو تبي انت؟ يا اخي انت داق قول لي خالد 1 2 3 مع السلامة، قاعد اصور سناب، اقلب وجهك bye، قول لي خلص كلمني. لا يماطل فيك. طلع اليوم ايش سويت امس؟ يوم الاحد ايش عندك؟ خلاص ارحمني يا اخي ارحمني. وانا ودي اكفخ التليفون بالجام. خلاص شفتني قاعد اصور لا تكلمني، لما انا اخلص اوقف تصوير سوي اللي تبي.